الصراحة الخاوه راه كدير فيديوهات زوينين والله حتى كيستافدوا منك الناس. انا فهمتي هذه التجربة ديالي، انا بعدا استفدت منك، فهمتي، حيت هاد المواضيع هادو كما كنتي كتقول في الفيديوهات يعني قليل اللي زعما راهم اساسيين هما في هادشي هذا. راه كاين بنادم اللي ما عرفش كيفاش يتعامل مع شي دري تحسبو كي الكلب حاشاك، فهمتيني، ولكن بنادم كيشوف فيديوهات ديالك ت inspira وكيطبق هذاك الشيء كيكون بخير. يعني الموضوع اللي بغيت نتكلم معاك فيه اخويا العزيز، يعني بالنسبة للمواضيع، يعني باش تفهم غنحط لك واحد par exemple ديال المواضيع باش تستافد بزاف ديال الحوايج. اول حاجة بالنسبة للمواضيع، كتشوف داك الشخص اللي كتكلم معاه انت، واش كتكلم معاه انت اللي كتهضر معاه مثلا في صحابك مع البنات، واش داك الشخص كيسمع ليك ولا ما كيسمعش ليك، واش هاد الانسان intéressé بيك او لا ما intéressé ش بيك، واش هاد الانسان انت يلاه بادي، هاد الشخص انت اصلا انت مجهول، هاد البنت كيصحاب لك نتايا غير عاد تجي تهضر معاك. كاين واحد البنت اللي كتكون اجتماعية غتصيفط لها غير السلام، ça va كي دايرة بخير، عاد تقول لك الله يحفظك ليا اخويا بخير نتايا ça va اش كتعاود كلشي مزيان، كتقول لك الله يحفظك، كتقول الله يحفظك ليا بخير، ايوا هضري على راسك بعدا شنو كديري في الحياة ديالك. البنت كتبدا تقول لك راه كنقرا هادي خدامه هادي، ايوا شنو الهدف ديالك من هذه الحياة هذا. يعني البنت كتلاحظها intéressée، ولكن الانسان راه ما يبقاش intéressé معاك ديما. راه واخا تلقى البنت، ركز معايا وانت اللي كتفرج في هذا الفيديو غتلاحظ هذا الشيء، يعني كتلقى واحد البنت intéressée معاك، دوزت معاك واحد une semaine، 2 semaines، 2 jours، 3 jours، 4 ايام، شوية كتبان لك البنت بردت من جهتك، انت ما تبردش، حيت انت كما نقولوا يقدر يكون عندك bagage، عندك معلومات. واحد شوية البنت هنايا ملي البنت ما بقاش كتجاوب صافي قلب، ما غير انت ما تبقاش تتابع، ما تبقاش كتصيفطها، ما تبقاش معاطيها بزاف ديال الحوايج، عطيها قيمة وشي حاجة اللي هي اكثر من امك، اكثر من اختك، اكثر من شي حاجة. لا وقف، تدوز واحد يومين حسيتي بها وقفات ما بقاتش، قلب قلب على الاقل واحد يومين 4 ايام، ما تشدش في قلبك. انت ما تشدش في قلبك اصاحبي تقول لا انت غير كتخربق حتى هذا الشيء، الا ما طبقتش هذا الشيء راه حياتك كما سمعتي معايا الاخ راه obligé عليك خاصك تصنت لهاد المواضيع. ماشي عندي اي راشي في يوتيوب، ولكن دابا باغي بنادم باغي الموجود، الموجود اخويا تحك جيبك، غتحك جيبك. بغيتي طاجين غتحك جيبك، بغيتيه طيب، بغيتيه طيب راه تحك جيبك، بغيتي اخويا تجي طيب وراه تحتاج على الاقل واحد ساعة ساعة ونص هذا شي طيب، فهمتيني. بغيتي دريه موجودة 200 درهم 300 درهم غتلقاها موجوده. اما البنت في التعارف بداية العلاقات على الاقل خاصك تكون راسك شوية عامر اخويا العزيز. واكيد البنات دابا في هذا الوقت كما نقولوا في المغرب ولا في الدول العربية يعني شبعانين المكاريب، شبعانين قوالب، شبعانين التحرمي، واخا ما عرفتش شنو تطبق معاهم. الا ما كنتيش ميكروب اخويا العزيز وراك عارفيني واحد النوع علاش كنهضر، الا ما كنتيش خبيث خبيث في هادشي غتلقى مشاكل، واخا تكون professionnel في المواضيع غتلقى مشاكل اخويا العزيز، حيت ما يمكنش لك انت ديما تعجب كلشي كامل، بنادم عيبغيك كامل بنادم عيبغيني، كاين واحد الفئة اللي كتبغيني، كاين واحد النوع ما كتبغينيش كاع، كذلك انت. ولكن كما كنقولوا هاد فاك اصاحبي ما كتمزكش بنادم، تصاحبتي يهضروا فيك، تزوجتي يهضروا فيك، طلقتي يهضروا فيك، مريح في الدار يهضروا فيك. ما تشوف ما تسنقش بنادم اصاحبي، شوف هذا خصو يكون مسطي، تكون فيك مرض الزهايمر ما كتسوقش بنادم، حيت شنو هو المشاكل ديال الضغط النفسي وهذا بنادم stressé طالع عليه الدم، علاش هذاك غادي مع هذيك، علاش هذاك خدام، علاش هذاك مشى لاوروبا، علاش هذاك عنده الفلوس، علاش انا ما عنديش، علاش انا هادي. خويا ما تبقاش كتشوف بنادم، شوف راسك انت، خدم على راسك، المستقبل راه كيكون غامض وعمرك تفقد الامال اصاحبي، تقول لا انا صافي، لا راه واش انت تتخدم عادش تولي ضحك، تتعرف عليك شي بنت عاد تولي ضحك بيهم ولا بلا، خاصك تكون تعيش la liberté عادي. بالنسبة علاش كندخلك المواضيع، بزاف ديال الناس كيصيفطوا لي مواضيع كيقول عندي اعاقه مثلا في الهضرة ديالي او في المشية ديالي، البنت تقدر نقول لها واحد النهار عادي، تقدر مثلا تعرفني براسك، كنهضر معاها عادي، هادي راه عندي اعاقه في رجليا في الفم ديالي، الا كانت هي intéressée وبغات تكمل معايا تكمل معايا، وقفت تمشي تقود. علاش انت يشدك واحد اللعيبة تقول لا هذاك، ما تبقاش كتشوف في بنادم كما كان نوعك. راه بنادم انا كنعرفو كاريزما، شخصية، طوموبيل، الموتور، بنت ما كتهضرش معاه، ماشي هي احتقراتو او ما بغاش تهضر معاه، كاين واحد النوع هي المزاج ديالها غاده مسخرة، غاده خدامه، كيجي يوقف عليها واحد ماشي هي رفضاتو. شوف كاين واحد النوع اللي كيكون intéressé، البنت خارجية وصاحبتها مستمتعين مثلا في la plage ولا مستمتعين ضاحكين، ما باغيش يهضروا، انت عاجي توقف عليهم، راه واخا تضرب معاهم ساعة ساعتين ما تهضرش معاك البنت. كاين واحد النوع هي مداعبه، كاين هي كتكون ضحوكيه، تقدر تهضر معاها، تدخل معاها تهضر معاك، غير انت اكتشف، ما تبقاش تقول لا راه ما تهضرش معايا، لا راه تقمعني، لا راه تقدر شي حاجة، راه بقيتي تما تالين مثلا تالين كدويه انا هاد الشخص تالين اتسنى تبقى خلي عندك في واتساب، تالين تبقى تصيفط لك message تسول عليه، تالين ادوية لا خليه بغدا، خليه بغد غدا، خليه غدا، خليه بغد غدا. non، الاعذار حيدهم اخويا العزيز، وقت الجدية حيد الاعذار. الخدمة عند الالتزام ديالها 7، 7:30، 8 كتكون في الخدمة، وشي حاجة اللي ديالك كتبغي ديرها كتبقى دير التسويف والمماطله بحال انت هيمو هاو. دوزنا بزاف ديال الكورسات. يعني حيد عليك ديك الشخصية المزيفه وديك الشخصية الممله وداك الشخص كما نقولوا داك البائس وهذاك. انت عندك شخصية زوينة وعندك كاريزما. نسى ليا المجتمع، نسى ليا بنادم، خدم على راسك من الداخل ديالك. بنادم واخا يشوفك نتايا من l'image ديالك في شكل، ولكن انت خدم على راسك بشوية بشويه، مصيريف، خذ حويجات نقايه، ريح في كافي بوحدك، تمشى بوحدك ولا جلس بوحدك، دير sport، دير في الخدمة ديالك. ملي كطيح شي فرصة ولا في la salle mixte كنتريني وهادي وهادي، ما طيختي شي حاجه، اجي نعاونك، اجي هادي. يعني غير بلا ما نقول لها كتعجبيني، فهمتيني؟ غير في اطار الخدمه، غير في اطار sport، غادي كنجري مثلا في البحر او مثلا كنلعب، الدريات كيلعبوا التنس، فهمتيني؟ سمحي لي يا اختي نجرب واحد، سمحي لي يا اختي نجرب، عادي تقول لك مرحبا. الدريات كيلعبوا بالون، فهمتيني؟ passer لي يا اختي، عادي كت passer لك، كترجع ليها شويه، كتقشري معاهم، ما عارفه شنو بالكم نديروا شي ماتش بيناتنا، شي فريقه. بنت كنجري مثلا l'entraînement وبنات كيجريو، غير انا كنلوح الهضره، غير كنلوح الهضره، غادي كنجري تبين بنت كنجري، كنقول لها بالصحه، كتقول الله يعطيك الصحه، نقول لها شنو بالك نديرو شي vitesse، غير نلوح الهضره. تقدر البنت كتضحك، تقدر تقول لك يلا خويا اسمح لي راه من الصباح انا كنجري عيانه، باغي غير نشد ال rythme، بشوية عليك بشوية عليك، وسمحي لي لا dérangé تكون شي حاجه. تقول لك لا هانيه صافي، انت غادي وشاري مع في اطار sport هادي، واش ديما كتجي هنايا؟ واش مرة في ال week-end، مرة في السي؟ يعني شوف طرطمه، انت كتطلع واحد البنت مشيتي معاها، درتي معاها حركات شويه، تبادلوا النوامر، قول مرة اخرى ان شاء الله نديروا شي programme وهادي ونتلاقاو. حتى déjà في قبل في المواضيع شكون كتهضر معاها، غير هذا النهار عندي off، قلت لما نخرج نيت نبدل الجو، ندير sport شوية ونيت نتعرفوا على اصدقاء جدد. هذه image زوينه، هضره زوينه، البنت هي كتحس بك، فهمتيني؟ ماشي انت صاحبي مشعكك وغادي ولابس حوايج كي دايرين، ال slip خاشي والشورط مسبرديله كي دايرين، فهمتيني؟ نظم اصاحبي، نظم وقتك اصاحبي، ما تكونش واحد النتائج مع الوقت. راه بالنسبة للمواضيع راه ما تلقاش مع مشكل نهائيا. راه انا كنتكلم مع البنت والو، كنحاول نجبد مع اي موضوع، والو ما كتهضرش. هضري شويه، هضري. كندير stop اخويا العزيز، بنات كنهضر مع مرة كنلقاها intéressée البنت. سمعيني، الراديو هنا خدام الضوء. اش كتعاودي؟ كلشي مزيان، كلشي بخير، كلشي هذاك مزيان. هضري انت، ديري بحالي. تعاودي على les problèmes في الحياة ديالها، صحاباتها، على الخدمه، على القرايه، على داك المحيط اللي عايشه. يعني شوف ما تلقاش معاه مشكل. لاحظ بنادم اللي intéressé معاك، اللي ما intéressé مع داك ما دير به. واش انت صاحبي كتبقى جنة لك مثلا النخلة ولا جنة لك زيتونه، صافي كنسقي كنداوي، حط لي الثمار، شي حاجة اللي نستافد منها OK، شي حاجة ما نستافد منها ما عندي ما ندير بها. انا شي شخص ما كنسول، كنعيط، كندير المستحيل على قبل هذا الشخص هذا، ولكن ما تقولش لي حيت الا تبعتي البنات راه يخوروك. انا كنعاود نقولها لك اخويا العزيز، بغيتي تخدم، بغيتي دير الفلوس، دير العاقه عادي، خصك تمشي للعقار. شي واحد كتكون عنده خبره في العقار وهذه، في الديور، في المحلات، مثلا دار، مثلا par exemple هاد الدار، خديتي دار شحال تكريها؟ تكريها ب 2500 درهم. العقار كتبان لك magasin، محل كيتكرا مثلا ب حتى المليون، حتى المليون ونص. اذا هادي كتبان لك دار كبيرة كاريه ب 50، وكتلقى كراج في بلاصة مكري تقريبا ب 7000 درهم حتى المليون. اذا ملي كتعاشر الناس كما كنقولوا، رافق الناس الناجحين باش تولي ناجح بحالهم، ما ترافقش بالفاشلين صاحبي. شي وحده ما فاهمه حتى شي في هذه الحياه، تبدا تقول لك لا ولا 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 ولا، باغا المساواه، باغا المساواه، باغا المساواه، يعني فهم تسطى. يعني ما تبقاش اصاحبي كتبع بنادم وكتسيق بنادم. شوف دير داكشي اللي كيعجبك انت، غير انت حنا من المواضيع ملي كنوصلوهم لك يعني انت تستافد. حنا كالمواضيع راه كنوصلوهم من الناس، وشي انسان اللي كيتمزع، شي انسان اللي كتصنت كما كتسمعتي معايا انايا، راه عندي بزاف ديال الناس اللي تبدلوا، ما بقاش عندهم مشكل مزيان نهائيا في هذا الشيء. دابا بنادم غير يقول لك كيستوعب، حيت ال domaine خاصك مرة مرة تكون قريب منه، غير مرة مرة تستافد، غير مرة مره. Par exemple نتايا الا كنتي شي domaine معلم كطير في فوتوشوب شي حاجه، غير ما تبقاش داخل لي واحد الشهر شهرين عاد عليه. ولكن اللي خاصك مرة في يومين، خاصك تكون خدام في ذاك ال domaine، عطية يعطيك بسع منه، ما تبقى تفهم فيه حتى شي حاجة اخويا العزيز. باش نجيك من الاخر.